السلام عليكم خويا موح، زرت la crèche تاع شهد واواب. مرحبا بك. ما شاء الله. شوف، بدون ما تجاملنا، كاين اي حاجة اللي عجبتك قولها واللي ما عجبتكش قولها. 10 على 10. هاك قول بالك 9. 10 10 على 10. 10 على هي مليح، مالك شوف. normal. انا بنزل. ان شاء الله دير لنا الزوجة وتجيب لي الاولاد. والله la crèche كبيرة مالك. بغيتك تجاوبني، تسقسيني هذاك السؤال اللي سقسيته. ايوا بارك الله فيك. عاودوا عليا انا. اعطينا العلامة بدون مجامله لروضه شاهد واواب تمنراست. الحاجة الوحيدة اللي غاضتني هذا انني ما عنديش الدراري باش نجيبهم يقراو هنا. ان شاء الله، ان شاء الله كل يوم ان شاء الله. والحاجة ال deuxième غاضتني ما نقدرش نولي ماشيان باش نولي صغير ونجي نقرا عندي. هذه جوج حوايج اللي كل يوم ان غاضوني. شاء الله، ان شاء والله الله. هذه جوج شوف، حوايج ان غاضوني. شاء الله يا رب العالمين واحد. رزقك الله بالزوجة الصالحة وبالذرية ان شاء الله. واش نقول، الذرية النافعة ان شاء إن شاء الله الله يا رب. واللي تخليها وراك صدقة جارية ان شاء الله. خويا موح، والله شوف. شوف ولادكم برا، هذه حماية لاطفالنا، تربيه لاطفالنا، تربيه المجتمع تاعنا. الروضة ماشي غير تخلص دراهم وترمي وليدك في la crèche.